حياكم رويال تولز. خوذة لحام إنكو بتعتيم تلقائي. رؤية واضحة بجودة بصرية 1:1:1:1 ومساحة رؤية 100 في 76 ملم. تتحول من الضوء إلى العتمة في أقل من 0.04 ميلي ثانية لحماية فورية. درجات تعتيم من DN5 إلى 13 مع حماية من الأشعة حتى DN16. مزودة ب4 حساسات وتحكم داخلي بالظل والحساسية والتأخير. تعمل بالطاقة الشمسية وبطاريتين ليثيوم CR203 قابلة للتبديل. خفيفة، مريحة، ومصنوعة من نايلون متين للاستخدام المهني. جاهز للطلب؟ زرنا على royal.tools أو تواصل معنا عبر واتساب وإنستغرام.